السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناه نايا تي في. الفيديو ديال اليوم غادي يكون شويه مبدل. علاش؟ لانكم اليوم غادي تشوفوا الروتين اللي كندير عاده لرجليا للاعتناء بقدمي. دونك غادي نبداو على بركه الله. غادي نحاول بانني نديرو هنا، ما غاديش نديرو في الحمام، ولكن لي زيتاب غادي تعرفوهم معايا ان شاء الله. كلشي ناخذ بعدا كاين بروتيجو الارضيه، خاصه في فصل الصيف كنبغيو بزاف باننا نعتنيو برجيلاتنا. اللي غادي نبدا في الاول، ما غاديش نبدا بالبامبي، نو نو نو، غادي نبدا اولا غادي نبدا بالكوماج. وي، هذا كوماج اللي صوبته وغادي ننتقلوا غادي تشوفوه دابا مصور ديريكتومون كيفاش صوبت هذا الكوماج للاعتناء بقدمي مع الوصفه. بالنسبه للكوماج غادي نستعملوا هنايا عندي الملحه، غادي نضيفوا عليها ملعقه كبيره ديال بيكربونات دو صود. بيكربونات دو صود باش تعدل لنا تعقيم ومزيل للرائحه هي والحامض. غادي نحركوهم مزيان، نميلونجيهم مزيان. غادي نزيدوا عليهم صابون البلدي، انا اختاريت هنا صابون البلدي بالعقل الفاسي. دونك هذا غادي يكون هو الكوماج ديالنا اللي غادي نستعملو الرجلين بحول الله تعالى. نخلطوه مزيان، وهذا هو الكوماج ديالنا اللي غادي نستعمل. خدت الوصفه اللي نتوما شفتوها دابا معايا مصوره، غادي نبدا نقومي بها رجليا، نقوميها مزيان، وندير خاصه على القدمين، على الاقدام خاصه تكون فريمون مزيان مزيان مزيان. كنستمر على هاد الطريقه، غادي نديرها في الرجلين بجوج. غادي تشوفوا سي فريمون خاصي انسيستي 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 في كلشي في جميع الاماكن. كنبقى على هاد العمليه هاد الطريقه مده 10 دقائق، 10 دقائق باش نقومي فريمون مزيان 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 رجليا. غادي نخليوها هكا. غادي ندوز دابا الرجل الثانيه. كنستمر في الدعك بالكوماج، و ميم طون كنحيدو الخلايا الميته، وفي نفس الوقت كننشطوا الدوره الدمويه على مستوى القدم في كلشي. كنبقاو على هذه الطريقه، هذه العمليه مده 10 دقائق. من بعد كنغسلوا رجيلاتنا، او كناخذوا فوط تكون فازقه ونمسحوا بها. نديرو داكشي ديال الصبا اليوم. صافي، حنايا درناها دابا. نديرو هكا. غادي نستعملوا الماسك ديالنا، والماسك ديالنا غادي نشوفوا الطريقه كيفاش حصلنا على هاد الخليط اللي غادي نوضحوه بفيديو توضيحي من بعد. بالنسبه للماسك غادي نحتاجوا الماء ديال الرز، ماء الارز. غادي نديرو هنا، انا فايت ليا نقعته وخدت هذاك المنقوع ديالو. غادي نزيدو ملعقه كبيره ديال العسل باش يكون لنا ماسك اللي هو مرطب مغذي ومبيض في نفس الوقت. هنا عندنا نشا الذره، ولكن قبل من نشا الذره غادي نزيد ملعقه ديال زيت الزيتون. عندي زيت الزيتون، وعندي نشا الذره مايزينا، ونحركوا الخليط ديالنا مزيان. وهذا ان شاء الله غادي يكون هو الماسك اللي غادي نديرو رجيلاتنا. نحركوه مزيان.
تنحصلوا على واحد الخليط اللي هو كريمي يكون عاقد شويه. نزيد مازال، وهذا هو اللي غادي نديروه. الخليط ديالنا غادي نابليكوه على الرجل كامله. هو مزيان بان هذا الماسك راه مغذي ومنطون كيبيض لينا الرجل، حيت عارفين مع التصبغات ديال الشمس مع السنيدلات مع كلشي. دونك هذا الخليط كنحاولوا سوا نخليوه على الرجل، كنخليوه واحد 10 دقائق، ومن بعد نغسلوا رجيلاتنا. غنخليه نورمالمون 10 دقائق. انا ما غاديش نخليه 10 دقائق على قبل سميتو صافي. غادي نمسحوه من بعد. شوفوا هكا ابليك. شو كتبان واحد ديجا واحد النتيجه. ومن بعد كنغسلوه. انا غادي ناخذ فيتي المعهوده، ومن بعد غادي ندوزو لو بامبي. غادي تشوفوا اشنا هو الاستعمال اللي استعملت البامبي، كيفاش تحصلت على هاد الملح اللي غادي نغسلوا بها رجلاتنا في البامبي مع الوصفه. بالنسبه للملحه ديال الحمام ديال البامبي غادي ناخذوا ملحه الخشن، الملح الخشن اللي كيكون هكا. غادي نزيدوا عليه حبات ديال الخزامه باش تعطينا واحد الرائحه تكون زوينه. هذا الملح كيكون مزيان يعني حتى على حساب الرجلين، على حساب الرائحه اللي كتكون. مثلا الدراري وليداتكم الا كانوا كيلبسوا لي سبادغي هكا كيكون لي باسكيت وكلشي، حتى هما كيديروا الرائحه. رجالاتكم وكلشي كنزيدوا عليه. انا زدت هنا اوكاليبتوس، تقدروا تزيدوا عليه هو ليسونسيال، زيت الاساس ديال الخزامه او ديال الليمون اللي حبيتو. غنزيدوا 10 قطرات. ونحركه جيدا. هذا هو اللي غادي نديروه في بامبي ديالنا. وهذا هو الملح ديالنا اللي غادي نغسلو به رجلينا. ريحته روعه البنات. هذا تقدروا تستعملوه دائما لرجالاتكم من بعد الخدمه، لوليداتكم حتى هما الا كانوا كيلبسوا كيف قلت لي باغين ولا شنو هو يعني اي حاجه الحاجه اللي نقدروا نزيدوا عليه الا كان عندهم كيتعرقوا بزاف ولا هكا، نزيدوا خل التفاح حتى هويا. انا اليوم ما محتاجاش، ولكن نقدروا نزيدوا خل التفاح حتى هويا. وكنخليو رجيلاتنا نخليهم 10 دقائق حتى 15 دقيقه، هذاك الشيء على حسب الحاجه ديال كل واحد. كنخليهم استمتعوا. مبغاش تخرج ليا ولكن ما غاديش نقطعها، غادي نخليها. ملي كدوز هكاك الوقت الكافي ديالنا صافي كنمسحوا رجيلاتنا. ولكن قبل ما نديرهم غادي نخرجوا من هنا، غادي نحاول هما باقيين فاسقين نبدا نشوف. وهذا هو المومون اللي خصنا نديرو. علاش؟ حيت كتكون عندنا الملح دايره فيها يعني معقمه مزيان. ما محتاجينش نديرو شي الكول ولا هكا. كنديرو في الايامات الاخرى اللي ما دايرينش الحمام ديال الرجل، ما دايرينش البامبي. كنوريكم غير اون فيتاس حيت هذه انا العمليه كنديرها ديجا هكا صافي.
نشف اجيلاتي. وهاديك الساعه نشوف ندوز لاغاب. حيت الرجلين رطبوا مزيان مزيان مزيان، يعني غادي تلقاو مزيان لابو ديال سيرتو ديال القديمات. لان عاوده كملت البراد ديال رجليا وحكيتو مزيان داكشي. غادي ندوزو دابا ليدغاتاسيون، يعني نديرو الكريم المرطب. هنا عندي نيفيا، درت نيفيا درتها مع الجليسيرين، نقيطات ديال الجليسيرين، وزدت عليهم الطريقه المغربيه العكر الفاسي حتى هو خلطته مزيان. هذا الحكايك ديالي كنديرو دائما. الناس اللي عندهم تشققات على مستوى القدم يديروا فازلين ويزيدوا عليها قطرات ديال الحامض، هذه يديروها يوميا يوميا هذه القضيه. دونك صافي كنديروا الترطيب ديالنا ونغتنموا الفرصه او ميم طون باش نديروا واحد التدليك. ونغتنموا بطبيعه الحال نديروا صبيغات نتفيراتنا. نشوفوا شنو كنا نديروا الغوز. نتمنى بان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، تكونوا استفدتوا منه ويكون عجبكم الروتين ديالي. ما تنساوش الجيم والبارطاج. الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديالي ديروا ابوني.